بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بالسنة إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. هذه الآيات من سورة الفرقان التي بدأها الله تبارك وتعالى بحمد نفسه سبحانه وتعالى وذكر إفضاله وإنعامه على عباده بإنزال هذا القرآن، فقال جل وعلا: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، ليكون هذا الفرقان للعالمين نذيرا. وصف نفسه سبحانه وتعالى فقال: الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. ثم وصف الله تبارك وتعالى الآلهة التي اتخذت آلهة معبودات من دونه، فقال جل وعلا: واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. هذه الآلهة مخلوقة خلقها الله تبارك وتعالى ويسويها الناس بأيديهم، ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. ثم قال جل وعلا عن مقالة هؤلاء الكفار في القرآن، فقال جل وعلا: وقال الذين كفروا إن هذا أي القرآن إلا إفك، يعني كذب، كلام مقلوب افتراه النبي، فاتهموا النبي بأنه هو الذي أفك هذا القرآن وهو الذي افتراه من عنده، وأعانه عليه قوم آخرون. هناك قوم آخرون قد أعانوه على هذا الكذب. قال جل وعلا: فقد جاءوا ظلم، تعدي على النبي صلوات الله وسلامه عليه، وصف له بما ليس فيه وهم يعلمون. أول من يعلم صدقه وأمانته صلوات الله وسلامه عليه. وزورا، كذب يأفكونه مع علمهم أنه كذب. وقالوا أيضا من ضمن مقالاتهم كذلك في القرآن: أساطير الأولين. وهذه مقالة تخالف الأولى، فإنهم قالوا أساطير الأولين يعني ما سطره الأولين، يعني أمور كتبها الأولون عندهم من تاريخهم ومن حوادثهم واكتتبها النبي. اكتتبها، كيف اكتتبها؟ فهي تملى عليه بكرة وأصيلا، تملى عليه ممن يعني يعلمه إياها بكرة صباحا وأصيلا. الأصيل هو الوقت الذي يعني بعد صلاة العصر فيعني أنه في أول النهار تملى عليه في أول النهار وفي آخر النهار تملى عليه هذه، وهو الذي يأتيها. وكذلك هم يعلمون أن هذا كذب. طبعا هذه مقالة غير تلك المقالة، وهذا من الدليل على تخبطهم وتناقضهم. فمرة يقول هو الذي افتراه وهو الذي اختلقه وأتى به، ومرة يقول لا، هذا كلام قديم مما سطره الأولون
وقد أملي عليه وهو قد جاءنا بهذا وادعى أنه من عند الله، والحال أنه ليس من عند الله. كل هذا الإفك يعلمون هم أنهم يأفكون وأنهم يكذبون وأنهم يعني يقولون هذه المقالات كذب، ولكنهم يفترون طبعا، ثم تعمى عيونهم فيصدقوا أنفسهم فيما افتروا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قال جل وعلا قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض. قل لهم، لهؤلاء المكذبين المعاندين المفترين المتهمين للرسول بالباطل، أنزله يعني هذا القرآن الذي يعلم السر في السماوات والأرض، السر الخفي وهو جل الأرض في السماوات والأرض. وهذه السماوات والأرض أسرارها لا تحصى، ولا يعلم هذه الأسرار إلا الرب تبارك وتعالى، لأنه هو الذي خلق هذا الخلق وهو عليم به سبحانه وتعالى. وما من ذرة في هذا الوجود إلا ويعلمها سبحانه وتعالى بعلمه، خلقها وهي تظل بعلمه سبحانه وتعالى. فلا تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، هي سر، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. أسرار التصريف الذي يقع في هذه المخلوقات، وأسرار الخلق، سر الخلق، خلق هذه المخلوقات. كل مخلوق له يعني مخلوق بإتقان وإحكام، وفيه داخله من الأسرار ما لا يعلمها إلا خالقه. وقد علم البشر يعني أطلعهم الله تبارك وتعالى على بعض هذه الأسرار، خاصة في زماننا هذا، عندما مثلا يعني دخلوا إلى داخل الذرة، إلى داخل الخلية الحية، الخلية الحية الجزيء الصغير من يعني الجسم الحي، الدخول إليه، ثم رؤية عالم كامل موجود داخله. من ضمن هذا العالم هذه المورثات التي يحملها الإنسان عن آبائه وعن أجداده من جهة الأم ومن جهة الأب، هذه المورثات التي تجتمع وتجعل الإنسان خصيصة خاصة به دون سائر كل أفراد الخلق، شفرة الوراثية التي هي له. فهذه المورثات الموجودة التي يحملها، ثم المورثات منها هذه مورثات من القوة ومورثات من الضعف، فيها أمراض ديت، فيها إلى يعني ما يكون الإنسان من صوته، من تركيبته الخاصة بدمه، من تركيبة عرقه، من تركيبة دمعه، من التركيبة الخاصة في شعره، من لون يعني قرنيته في عينيه. أمور عظيمة هذه كلها، يعني هذه المورثات داخل هذا الجزيء الصغير. أسرار هذا الخلق هذه لا يعلمه إلا الله تبارك وتعالى. يطلع الله تبارك وتعالى يعني على بعض خلقه على بعض هذه الأسرار، وهي أمور لا يمكن الاطلاع عليها ولا يمكن أن يقدرها إلا الرب الذي خلقها، كما قال النبي في العرش: وأما العرش فلا يقدر قدره إلا الله. فالله الذي يعلم السر في السماوات والأرض، سر الخلق لأنه هو خالقه، والسر في عمل هذه وتصريف هذه المخلوقات يعلمه الله تبارك وتعالى. أسرار دي. من هذه الأسرار اللي هي يعني إخفاء الكائن لبيضه لفراخه، إخفاؤه لطعامه، كل هذا بعلم الله تبارك وتعالى. ومن دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها. وين المستودع الذي يعني تودع فيه هذا؟ فكل أسرار الخلق عند الله تبارك وتعالى. السر المدفون في نفس كل إنسان، إن الله عليم بذات الصدور. كل إنسان له من الأسرار وما يحبسه في صدره ولم يبح به يوما لأحد، أمور في صدره ما باح بها
لأقرب الناس إليه. فهذا مكنون الصدور، كل مكنون صدور الخلق عند الله تبارك وتعالى. فما من سر في نفس أحد إلا ويعلمه الله تبارك وتعالى. فالله عند كل قلب إنسان وعند لسانه سبحانه وتعالى. وما تكون فيه شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. وإن تبدوا ما في أنفسكم تظهروه أو تخفوه يحاسبكم به الله يوم القيامة كما قال جل وعلا يوم تبلى السرائر. تبلى تهتك السرائر فما له من قوة ولا نصر. فما له أي الإنسان هذا المحاسب من قوة تحميه من الله تبارك وتعالى ولا ناصر ينصره من الرب تبارك وتعالى. فتهتك سريرة الإنسان ويخبره الله تبارك وتعالى بما في قلبه حتى إن كان عمل هذا العمل في الظاهر حسنا ولكنه في باطنه رياء يخبره الله تبارك وتعالى قال له كذبت إنما فعلت ليقال كذا وكذا وقد قيل قد قال هذا. فهذا الله تبارك وتعالى هو الذي يعلم السر في السماوات. قال قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض. وهذا أمر عظيم جدا وهذا أمر عظيم صفة من صفات الخالق وليست لأحد إلا هو سبحانه وتعالى. فإنه لا أحد يعلم السر في السماوات والأرض إلا هو. الملائكة لا يعلمون من الغيب إلا ما علمهم الله تبارك وتعالى إياه. علمهم محدود وشهادتهم محدودة بما يشهدونه وما غاب عنهم لا يعلمونه. وقد قالوا لله تبارك وتعالى يوما عندما قال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والرسل وكل سائر الخلق كل سائر الخلق لا يعلم من العلم إلا ما علمه الله تبارك وتعالى. والله وحده سبحانه وتعالى هو الذي يعلم السر في كل هذا الخلق الذي يعلم السر في السماوات والأرض. وفي هذا طبعا يعني تعظيم للرب أولا علم بهذه الصفة العظيمة للرب تبارك وتعالى ثم تخويف للعباد من هذا الإله الذي يعلم دقائق ودخائل كل نفس وحقيقة ما ركب عليه كل مخلوق فهو خالقه سبحانه وتعالى. ففي تخويف للعباد إذن خف ربك الذي هدى. فأنت عندما تكذب هذا الكذب وتقول للرسول أنت كاذب وأنت مفترٍ وأنت أتيت بهذا اعلم أن الله تبارك وتعالى مطلع على سرك وعلى حقيقة أمرك وأنك يعني قلت هذا كذبا وزورا وأن الذي في قلبك ليس كذلك. كذلك أن الله يعلم السر في السماوات وفي الأرض. هذا القرآن هو شاهد. فإن القرآن نزل ببعض هذه الأسرار التي لا يعلمها الخلق وأن للرسول صلى الله عليه وسلم أن يعلم يعني هذه أسرار الخلق كما نزلت في القرآن. وقد حدث الله تبارك وتعالى الخلق في هذا القرآن بأمور عظيمة من يعني إعجاز صنعة الرب تبارك وتعالى. إعجاز صنعته في الإنسان في الرياح في السماء وسعتها مما لا كان يعقل هذا من يعقله عندما يقول الله تبارك وتعالى والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. ما كان الناس يعقلون هذا الأمر. كانوا يظنوا أن هذا يعني أمره سماءهم هذه محدودة بحدود صغيرة وأنها ليست بهذه السعة التي علموها فيما بعد. فأن للرسول صلى الله عليه وسلم أن يعلم بأن هذه اتساع السماوات بهذا الاتساع العظيم الذي عرفه الناس بعد ذلك. ثم أسرار الأجنة وكيفية الخلق النبات البحار كل هذه قد أخبر الله تبارك وتعالى. أنزل الله تبارك وتعالى في هذا الكتاب من أسرار خلقه وعظمته أمور عظيمة جدا. فهذا القرآن أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض بأنه نزل بأسرار من الخلق لا يطلع عليها أحد من البشر. أن للنبي أن يعلم هذا أن للنبي أن يعلم هذا. إذن
إذن يجب أن يعلم بأن هذا القرآن هو من الله تبارك وتعالى الذي يعلم السر في السماء والأرض، لأنه نزل ببعض هذه الأسرار للناس ليكون هذا الشاهد منه سبحانه وتعالى أن هذا الكلام كلامه وليس كلام عبد من عباده. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. الله، ختام هذه الآية ختام عظيم، لأن عندما ينزل الله تبارك وتعالى القرآن على هذا النحو ويدعو العباد إلى طاعته ومرضاته سبحانه وتعالى ويتلطف عليهم ويتكرم عليهم بهذا الكتاب المبارك، ثم يقابل هذا الكتاب بهذا الجحود وبهذا الإنكار وبهذا الرفض له، النتيجة لهذا هو إهلاك الله تبارك وتعالى لهؤلاء، أن يقابل هؤلاء المعاندون الذين استقبلوا رسالة الله تبارك وتعالى بهذا الجحود وبهذا العناد وبهذا الديت وبهذا التكذيب، نقابلوا بالديت. لكن الرب تبارك وتعالى يخبر أنه غفور، فمع تكذيب هؤلاء المجرمين إلا أنه غفور رحيم سامح، وأنه يمكن لهؤلاء أنهم إذا عادوا إلى الله تبارك وتعالى غفر لهم ورحمهم سبحانه وتعالى، وأزال ما كان منهم من هذا الجحود والكفران سبحانه وتعالى. رحيم بعباده سبحانه وتعالى، لا يعاجلهم بالعقوبة، وإنما يمهلهم سبحانه وتعالى ويبين لهم هذا البيان ويتلطف لهم سبحانه وتعالى في الدعوة وفي لعلهم يرجعون إليه سبحانه وتعالى. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. ثم ينتقل بعد ذلك السياق إلى طعن هؤلاء المجرمين في النبي صلى الله عليه وسلم، بعد ما طعنوا في القرآن وقالوا هذا إفك افتراه، وطبعا طعنهم في القرآن وطعنوا في النبي، لأن هذا ما دام أنه كذب الرسول هو الذي كذبه، قالوا أنه هو كذبه. ثم اتهموا بعد ذلك الرسول بأنه غير لائق أن يكون الرسول على هذا النحو الذي جاءهم، بشر يأتيهم ويدعوهم من الله تبارك وتعالى. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق، لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. وقالوا ما لهذا الرسول، استهزاء واحتقار به، وهذا الرسول هكذا الرسول كما الرسول كما يدعي وكما يقول هو، لا كما يعتقدون هم يعتقدون أنه رسول، يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. كيف يكون هو رسول من الله عندهم خالق السماء والأرض وهو يأكل الطعام ويمشي في الأسواق؟ يجب أن يكون له صفة أخرى غير البشر الذين يأكلون ويشربون وبعد ذلك تكون لهم ضرورة الطعام، ويمشي في الأسواق يبيع ويشتري حاجاته على هذا النحو. يجب أن ينزه عن هذا، كأنه يجب للرسول اللي هو رسول الله أن ينزه عن هذا العمل الذي يعمله الناس والصفق في الأسواق، ويغنيه الله عن هذا. لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا، لولا هل كان الذي أرسله اللي هو الله ينزل إليه ملك، أنزل إليه أي من الله ملك من الملائكة، ملائكة السماء المستغنين عن الطعام والشراب، فيكون معه نذيرا، يكون مع هذا الرسول نذور يشهد له ويقول لهم أنا أتيكم من عندي الله تبارك وتعالى وأنا ملك، وأنا أقول بأن الله هو الذي قد اختار لكم هذا الرجل لتتبعوه ولتسمعوا له. فهذا اختراعهم أنه ما كان ينبغي لرسول مؤتى آتي من الله تبارك وتعالى أن يأكل كما نأكل، وأن يتحرك في السوق ويعلم الشراء كما نتحرك ويسعى في المعاش، بل كان ينبغي أن ينزل إليه ملك فيساعده في الرسالة ويكون نذيرا معه ويشهد له، أو يلقى إليه كنز فيعفه، يلقى إليه كنز من السماء، كنز من الذهب فضة تبقى عنده فينفق منها، أو تكون له جنة يأكل منها، لما كان ينزل له كنز يشتري به ويبيع فيه، تكون له جنة، بستان عظيم فيه صنوف الفواكه، صنوف الزروع والثمار، فيأكل منها
ويستعف ويمتنع بهذا الأمر ويغتني بهذا الأمر عن الصفق في الأسواق والبيع والشراء ومقاساة يعني السعي للمعاش كما يقاسي الناس. أو تكون له جنة يأكل منها. أيضا من كلامهم قال جل وعلا: وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. وهنا وصفه الله تبارك وتعالى، ذكر هنا الفاعل بالوصف، قال وقال الظالمون، لأنه لا حامل على هذه المقالة التي يقولونها إلا الظلم. إن تتبعون أيها الناس إلا رجلا مسحورا، أنه رجل مسحور، يعني قد غلب الجن على سحر وغلب الجن على عقله وبدأ يهذي ويخرج هذا الكلام الذي قاله. وفي هذه الأقاويل التي قالها الكفار مجموعة هائلة من الافتراء والأكاذيب أولا، ورد أمر الله تبارك وتعالى. فالله هو الذي اختار سبحانه وتعالى من عباده رسول يرسله إلى الناس ليكلمهم، وأن يكون بشر مثلهم يخاطبهم، هذا أدعى إلى القبول وأعرف. يعرفون أمه ويعرفون أباه ويعرفون مخرجه ومدخله ويعرفون صفته، وبالتالي يتحققوا من مقالته ومن صدقه. أما لو جاءهم ملك أن لهم أن يعرفوا بأن هذا ملك من السماء، وأن لهم أن يقدروا أن ويستطيعوا أن يجابهوا الملك. ثم أنه إذا قاس مثل ما يقاسون وأصبح بشر يقاسي مثل ما يقاسون، هذا يكون هذا أدعى، لأن التكاليف المنزلة هو يقوم بها فتقوم للجميع ويكون أسوة لهم ومثالا لهم. أما إذا اغتناه الله تبارك وتعالى وجعله في مكان في برج عاجي وجعله وحده ويأمر وينهى ويقول الله يبلغكم بكذا ويبلغكم بكذا، لا يكون أسوة لهم. فعندما يكون هو مثلهم يقاسي الحياة كما يقاسون ويعمل ويبتلى ويكون هو أسوة لأهل الإيمان، فهذا هو الأكمل وهذا هو المقتضي للحكمة. لكن هؤلاء يقترحون هذه المقترحات بعقولهم إعناتا واقتراحا على الله تبارك وتعالى، وأن هذا الذي فعله غير مناسب وغير على غير مقتضى الحكمة. قال جل وعلا: انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. يعجب الله تبارك وتعالى رسوله من هؤلاء الكفار المجرمين ويقول: انظر كيف ضربوا لك الأمثال. ضربوا للنبي الصادق الأمين الذي أتى بهذا الكتاب من عند ربه سبحانه وتعالى، ضربوا له هذه الأمثال، إنه المثل إنه كذب، إفك افتراه وعنه عليه قوم آخرون. إنه ليش ما يقعد ربنا يجعل له كنز عنده ويجعل له جنة، يعني ليش ما ينزل عليه ملك يصدقه فيما قال؟ هذا رجل مجنون مسحور، أو أن هذا رجل مسحور مجنون لا يقول هذا إلا من غلب على عقله وليس في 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 يعني في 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 عقل سليم. هذه الأمثال التي ضربوها للنبي صلى الله عليه وسلم، قال فضلوا. ما دام أنهم قالوا هذا هو مثل النبي وهذا حقيقته، يعني أن هذا حقيقة النبي، إذن ضلوا عن الحق، ضلوا أنه رسول الله حقا وصدقا، واتبعوا هذه الأقوال التي افتروها، طبعا فضلوا عن السبيل، لأن هذه الأقوال افتروها هم وكذبوها وأفكوها وصدقوها وساروا فيه مع ظهور يعني بطلانها وتناقضها. لكن خلاص الضال يضل، ما دام أنه ابتعد عن الحق فإنه خلاص يهلك في أي واد يسير فيه. انظر كيف ضربوا لك الأمثال الباطلة من الكذب الذي أفكوه وصدقوه، فضلوا عن طريق الحق، ضلوا لم يعلموا أن هذا هو رسول الله حقا وصدقا. قال جل وعلا: فلا يستطيعون سبيلا. لا يستطيعون سبيلا إلى الهداية، خلاص، لأن عميت عيونهم وصدقوا الإفك الذي افتروه وتمسكوا به، إذن خلاص لا طريق لهم إلى أن يسلكوا الطريق الصحيح، طريق الرب تبارك وتعالى. فلا يستطيعون سبيلا. ثم أجاب الله تبارك وتعالى عن مقترحاتهم يعني السخيفة الكاذبة، فقال جل وعلا: تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك.
تبارك، تعاظم، كثر خيره وبركته سبحانه وتعالى، فعله عظيم الخير والبركة والنماء. تبارك الله سبحانه وتعالى الذي إن شاء، إذا شاء الله تبارك وتعالى جعل لك خيرا من ذلك، يجعل لك أفضل من هذا الذي قالوا شنو كنز، شنو جنة من نخيل وعنب، شنو هذا، الله يجعل لك خيرا من ذلك، جنات تجري من تحتها الأنهار في الآخر، جنات بساتين وليست جنة واحدة، تجري من تحتها الأنهار المختلفة، أنهار الماء وأنهار اللبن وأنهار العسل وأنهار الخمر، من تحتها، من تحت قصورها وتحت أشجارها. ويجعل لك قصورا، يجعل لك قصورا، ويجعل هنا بالفعل المضارع المستمر، يعني يجعل لك دائما قصورا، ينشئ لك قصورا إثر قصور. والقصر هو البيت الفخم المبني، وقصور الجنة ليست كقصور الدنيا، قصور الدنيا من الحجر، ما يبنى العرب تسمي البيت قصرا إذا كان مبنيا من الحجر، وأما قصور الجنة فإنها من ذهب آنيته ما فيها، أو لبنة من ذهب ولبنة من فضة، فهذه قصور مختلفة، أو خيامها لؤلؤة واحدة مجوفة 60 ذراعا في السماء، للمؤمن فيها أهلون في كل ناحية من وجنبه من جنباتها لا يرى بعضهم بعضا، هذه أمور. ويجعل لك قصورا، قصور من قصور الجنة، وليست في هذه الدنيا المهينة القليلة الذي متاعها قليل. ثم قال جل وعلا بل كذبوا بالساعة. هذه العلة الحقيقية والذنب الحقيقي والسبب الحقيقي في كل هذه المقالات الباطل التي قالوها، بل كذبوا بالساعة، قالوا ما في لا بعث ولا نشور ولا حساب بين يدي الله تبارك وتعالى، والساعة هي يوم القيامة، سميت بالساعة لأن لها وقت محدد، ساعة محددة لا بد أن تكون فيها، بل كذبوا بالساعة يوم القيامة. وهذا الذي حملهم على هذا، ظنوا أنه لا لقاء لهم مع الله تبارك وتعالى، وأنهم لن يبعثوا ولن يحاسبوا على أعمالهم، وبالتالي أطلقوا يعني لأنفسهم العنان في أن يقولوا مقالات الكذب كما يشاءون، لأنهم يرأوا أنهم غير محاسبين ومعذبين وأنهم لن يخرجوا. ثم فيما ينظرون يروا أن القوة بأيديهم والمكنة لهم، وأن الرسول شأن الرسول شأن ضعيف عندهم. هذه آيات نزلت في مكة، والنبي شأنه عند هؤلاء الكفار شأن ضعيف، وأنه يمكن أن يقضى عليه وينتهي أمره وأثره في أي وقت، وأنه لا حكومة بعد ذلك. فإذا المسألة هذا الذي حملهم إلى أن يفتروا ما افتروا من الافتراء. بل كذبوا بالساعة. قال جل وعلا وأعتدنا لمن كذب بالساعة السعير، تهديد منه سبحانه وتعالى، أعددنا، وجاء بالتاء زيادة هنا لبيان يعني المبالغة في هذا الإعداد. وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. سعيرا نار مشتعلة، يعني نار مشتعلة اشتعالا دائما لا تخبو ولا تخفو. وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. إذا رأتهم يعني هذه السعير الذي أعدها الله تبارك وتعالى عندما تراهم من مكان بعيد قبل أن تأتي المحشر، سمعوا لها تغيظ. والتغيظ هو يعني حالة الفوران من الغضب الشديد والحنق الشديد. وزفيرة، الزفير هو إخراج في الإنسان، هو إخراج الهواء من الأنف، يزفر، وهو ضد الشهيق. الشهيق إدخال اليد، فالزفرة يعني إخراج، تخرج النار من صدرها هذا الهواء الحار فيرونه. وهذا عندما يخرج عنق من عنق النار والناس في المحشر فيروا هذا العنق فيصعقون ويبهتون. فالله تبارك وتعالى بيخبر بأن هؤلاء الذين حملهم على هذا التكذيب أنهم ما يؤمنوا بيوم القيامة،
والله تبارك وتعالى يخبر بأن يوم القيامة قد أعد لكل مكذب سعيرا، وأن هذه السعير إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا، وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا، لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. نعود إلى هذه الآية في الحلقة الآتية إن شاء الله. قولوا قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.